السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائنا متابعين قناة بيت الطيور. طبعا اليوم موضوعنا عن تحديد الجنس طير الزبرة أو فرق بين الذكر والأنثى. حيث طير الزبرة يكون سهلة في تحديد الجنس، وهي عن طريق منقارها، حيث ذكر يكون لون أحمر وأنثى يكون لون برتقالي فاتح، كما يطلع لكم هسه حاليا صورة تشوفونه. وأكو عامل ثاني يساعدكم على تحديد الجنس، وهي ألوان الخدود، حيث بعد الطفرات يجي الخد الذكر يطلع لون البرتقالي أو أسود، والأنثى لا يميز هاي الألوان. وهسه ما راح يطلع لكم الصورة. العامل الثالث وهي عن طريق تغريد، حيث الذكر يغرد وأنثى لا يغرد. ذلك عامل سهل جدا. وإن شاء الله راح أنزل لكم فيديو عن تفاصيل وأشياء ضرورية على طيور الزبرة في موسم التزاوج. وإن شاء الله ينال إعجابكم الفيديو. مع تحياتي لكم جميع المتابعين. مع السلامة.